سي ابراهيم، مالك مخلوع؟ مالك ما مرتاحش؟ شوف، ما تخلع ما والو، حنا جبناك غير نستنطقوك وبشويه باش ما تموتش لينا هنا في يدينا، عارفينك واقف غا بزز. شكرا على التفاهم يا سيدي. ولكن اش التهور اللي درتو؟ كنتو غتقتلونا غا بالضحك، حفظنا الله. راهم زعمونا وبيعونا العجل، ولكن ربي سامح السي la brigade. ولكن هذه راه زعامه كبيرة الشريف، كيحسب لكم حنا بلاد بتاريخها غنتحاربوا مع دوار؟ الله يخليك، احنا دولة وعندنا مواطنين. نتوما مخالطين، فين عمركم كنتو دولة يا المرتزقة؟ علاش كتخرج عينيك؟ احنا جبهة البوليزاريو وانا زعيم الجبهة. انت راك غير جبهة بلا زعيم، زعيم وهربتو قبل ما نوصلوا، درتو الضحك في راسكم، حرب فيها 5 دقائق طرح ديال فري فاير، علاش كتحرجوا راسكم؟ هادشي اللي عطى الله السي la brigade، وانتوما مالي العقل واللي غلب يعف. ولكن ملي هربتوا علاش بديتو كتنشروا في الاشاعات ديال الاسر وسقوط الطائرات؟ واش مخيم صيفي غادي يأسرنا حنا؟ علاش كتكذبوا؟ وين الكذوب؟ الله يهديك، انا راني ما عارف هذا الشيء. راه المرتزقة ديالكم الاشاعات اللي خرجوا هاد اليومين على البوليزاريو اكثر من البوليزاريو. دابا راني نحس بالسخفه، دير غير على وجهي، انا راجل كبير ومريض، وبيني وبينك راه المعاونات ما بقاو كافينا، عليها زعموا عليكم الدراري ديالنا في الطريق، هذه الحقيقة. قول لي تعطل عليكم الدعم وخرجتوا تكريسيو في الطريق ولا شنو؟ تماما السي la brigade. ايوا غير بلا ما تبرزطوا راسكم معنا وتعاودوا هاد البساله، عرفوا راسكم مع من، راه هاد المرة غنصيفطوا لكم غير القايده حورية غتقضي معكم الغرض. يلا سيروا ترينيو على عاشوره ديالكم بالروايد شاعلين. هذيك تدريبات عسكرية السي la brigade. هذيك راه كتسمى عندنا بوجلود، كنديروها في العواشر. يلا دابا ما عندناش الوقت، راه نظفنا الدنيا تما، اعترف باقي ناوي تدخل عندنا. ابدا، انا وليت باغي غير نخرج من عندك دابا. الشاف خرج عليا هذا من هنا وبشويه عليه راه مخلوع. عافاك الشاف، بقى لي طلب واحد. تفضلوا بالزربه. بقاو عندكم صنادلنا وقشاوشنا من اللي هربنا، عافاكم ردوهم لينا. راهم في ميكا، خذهم وخرج قبل ما تموت لينا هنا.